اهلين وسهلين بنور العين، انا هو ابو شهاب سيد من ضرب الشبرية بالشام كلياتها. شوفوا هاي الجاجة بتحبني كتير كتير، تعالي تعالي يا شاجة، انا بدي اسوي فيها جاج فروج. يلا يلا خليني امسكها، تعالي يا جاجة يا حلوة، تعالي لهون. عيني مسكت الجاجة، يا سلام. بس انا بدي نار، المشكلة انه في الجزيرة تاعتي ما في نار، ما في نار يا ويلي. لازمني ابو النار، صاحبي ابو النار عشان اشوي جاجتي عنده. خليني اخذ كمان كم من فروجة زي هيك. تعال انت، يا سلام على الفراريج، فراريج اخر زمن. وتعال يا فروجة يا حلوة مثل هيك. كاني اخذت الفروجة، وهي كمان ضايل هوني اخر جاجة. خليني بدي اخذ الفروجة مثل هيك. عيني اخذت الفروجة، انا هو سيد من ضرب الشبرية بالشام كلها. انا اطلعوا على شنباتي هدول، دايما بوقف على اليمينهم صقر وبوقف على يسارهم النسر عشان تعرفوا قوة الشنب تبعي. انا شواربي هدول بنحلف عليهم، بنحلف عليهم. يلا يلا خليني انا بدي اصور خبز، خبز. لازم اني اروح على ام شبرية هديك ما بعرف شو اسمها عشان يعني تساعدني اسوي خبز في هدول القمحات. يلا يلا، يا سلام هيني اخذت كل الاشياء اللي بدي اياها. خليني انا هلا اخذ البلوكات اللي لونهم بني، لون الشجر، الشجر بقوي النظر. ويلا يلا خلينا الان احنا نوصل طريق. يلا ابو الشاب جاي، الله الله النسوان غطوا على شعرهم. يلا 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 يلا، الله الله الله، اللي بحب ابو شهاب لا يحرمنا من زر ال like والاشتراك في القناة، لانه بصراحة الاوضاع معطرسة اخر الوقت، مش قادر اني اشتري خبز لاولادي لشهاب. يلا يلا وصل وصل وصل. مرحبا، اوه شكلها مبدرية هاي. مرحبا، هاي لونها الوردي، جزيرتها وردية. ايه ابو بدير، يا ابو بدير شو بتسوي هون يا ابو بدير؟ لك شو عم تساوي هون ابو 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 شاب؟ ولك حرام عليك، شو عم تساوي؟ شو عم تساوي؟ مش حرام عليك هذا العمايل اللي بتسويها؟ ليش عايش في الجزيرة لونها وردي زي هيك؟ يا ويل، هذا اختيار مرتي بدرية، اختيار مرتي بدرية. هاي بدرية خربت على حياتك، طلع كيف شكلك وقعد عم تقرقر حريش كمان، ايش اسمه شيشة. يا ويل هذا كله من فوزية، فوزية لك مرتي هي سوت هذه الجزيرة واختارت كل شيء، حتى وعية اشترت لي اياهم فساتين. يا ويلي يا حيف على هيك رجال، انت شنبك لازم اني احلق لك اياه. احكي بسم الله، تعال تعال اقعد اقعد. لا لا يا ابو الشهاب، لا بترجاك يا ابو الشهاب بترجاك، انا اسف كثير لاني انا مرة طلعت على الاسطوح وما حكيت يا دستور. يا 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 ويلي شو حكيت؟ شو شفت النساوين في شعرورهم يا حيوان يا كلب، ليش ما حكيت؟ نعم. الله الله يا دستور يا سلام اي حاجة، ليش ما حكيت؟ حكيت حكيت بس ما سمعوني، هم طرش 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 طرش. انت حرام يكون الشنب في وجهك. تعال بسم الله الرحمن الرحيم. لك يا ابو الشاب وحد الله، يا ابو الشاب وحد الله، يا وين يا ابو الشاب؟ خلص بشتغل عندك بالبايكة بس اول بدك اياه اتركني واترجاك. طيب يلا اشتغل بالبايكة، سوي له خبز كمان، زبط لي زرع لي اياهم. ماشي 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 ابو الشاب، على راسي يسلق بدنك، إيه قصدي على راسي. ايش حكيت؟ شو يسلق بدنك ما يسلق بدنك؟ مفكرني صاحبيتك في المدرسة؟ يلا يلا كمل كمل. يا ويل ابو الشاب، والله انت اللي يعني ما بيعرفك بجهلك. طلع كيف، طلع كيف شواربك، والله انت زعيم الحارة، زعيم الحارة. بس بدي اقول لك شغلة، يعني انا مرتي فوزية بتخليني تضربني بالليل كل يوم. ايه تضربك؟ شو كل شو اللي عم تحكي انت مجنون؟ ايه والله خربت البايكة يا ابن. انا اسف، انا اسف يا ابو الشاب، ابو الشاب سامحني ابو الشاب، ابو الشاب خربت البايكة يا ابن البايكة. تعال لهون والله لا اورجيك نجوم الظهر. وينك يا كلب وينك؟ بدك اياني انا ارحمك؟ انا بدي اقص شنباتك. وين فوزية؟ ابو وين الشاب؟ ابو الشاب ارحمني ابو الشاب. وين مرتك؟ وين مرتك؟ بدي احكي لها الكلمتين هالجوز كلام. مرتي؟ شو بدك بمرتي؟ لك شو بدك بمرتي؟ يا دبر لي مرتك، انا بدي احكي لها جوز هالكلام عشان ترجع تربيك وتحلق لك هالشنبات هالكم من شعر اللي على وجهك، لانه ما عاش الزلمه اللي مرته بدها تتحكم فيه. ماشي؟ يا ويلي. طيب فوزية، هاي فوزية شعرك. مرحبا يا فوزية، احكي معي ولا تخجلي، اعتبريني ابوكي انا. نعم ولك. ايه والله يا فوزية اوعك تضربيني انا، ليش هيك صوتك؟ شو بدك ولك شو بدك؟ هي ليش تضربي ابو بدر ليش؟ هيك انا بعلم عليه وبعمل اللي بدي اياه، شو بدك ولك مني ابو الشهاب شو بدك؟ هذا جوزك، زوجك هذا ما عاش طلع حتى شواربه، شواربه يعني مش لايقات على وجهه، شو رايك ايه نوصل له اياه؟ ولك بدر بكسر راسك يا ابو بدر، والله لكسر راسك. لك يا فوزية يا فوزية مش وقتك هلا، مش وقتك يا فوزية، كسر راسك ولك. ايه عم تضربني كمان؟ والله لما يطلع ابو الشاب لا نتف لك شعراتك شعرة شعرة. ايه يا فوزية استنى علينا شوي، استنى علينا، ما بصير يا ابو بدر تضرب مرتك مثل هيك. طيب انت ابو بدر، هي مش ام بدر، يا ام بدر ليش ما بناديك انا فوزية؟ اسمك حرام احكي، بدي اسميك لك خلاص يا ابو الشاب، خلص اطلع هسه، اطلع من هون، اطلع خلص، بدي اعلم على ابو بدر، روح على جزيرتك، روح على مكان ثاني، روح. طيب يلا عيني رحت، خلينا اشوف البايك يا ويلي هذا الكلب الحيوان. اي اخ إيه؟ اتركينا يا فوزية. ايه شو اللي صار؟ شو اللي صار؟ ايوه ولك اقعد في الخزانة يا كلب. ولك يا فوزية ايش سويتي؟ دحشتي بالخزانة؟ ولك انت حمارة شي؟ ايه دحشته، يلا اطلع من عندك، اطلع اطلع ولك. يلا اطلع ولك، اطلع اطلع يا ابو بدر اطلع. مش ابو بدر ولاك، اطلع انت. انا لا اطلع، ما عاش اللي بده يطلع، انا ما بطلع، انا بدي اكسر عيونك. اطلع ولاك، اطلع اطلع، والله كسر عيونك. ايه هيني قتلتها، قتلتها يا ابو بدر، هيني خلصتك من مرتك، لا تطلعوا شرباتك على وجهك ماشي؟ يلا يلا احم دستور، خليني اكل دجاجه من الفروج هذولا وهي نيه لاني جوعان جوعان كثير كثير. يلا يلا خليني اسوي مثل هيك، احم احم دستور دستور، خلينا هيني جاي هيني جاي يا نسوان، تستروا تستروا. السلام عليكم. ايه النمس حبيبي، حبيبي انت الجاسوس. لك شو عم تساوي هون ولك؟ انت الجاسوس، انت الجاسوس، بتنقل كلام من هون لهون. يا ابو الشاب شو عم تساوي هون؟ اهلا وسهلا بالعقيد ابو الشاب. ايه والله وحي الله وهالرقبه السداده. ايه إيه ناموسي. ايه يا ويلي، هاي من الاغنية من وين جبتها يا نمس؟ من وين؟ ناموسي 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 ناموسي. يلا يلا غني لي اياها كمان مرة وراح اعطيك فروجة من هالفروجات. ماشي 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 ماشي. ايه ناموسي، ايه ناموسي. ايه وينك وينك يا ناموسي، وينك وينك؟ خذ هالفروجة. وينك وينك يا ناموسي، بتلف وبتدوري، وينك وينك؟ يا سلام يا سلام، هالرقبة ابو الشاب سيد العقايد والله. هي هي يا نمس، انت بعرفك معترس على باب الله، روح سوي لي البايكه، خذ هي بزورها وروح زبط لي اياها ابو بدر، يعني هذا الفضيحة فضحني فضحني قدام العالم. ايه والله وحي الله، الرقبة السدادة ناموسي ناموسي ناموسي. احلى ابو الشاب بالشام كلها، احلى ابو الشاب لك. ايه والله انت على راسي وعلى عيني، بس ابو النار حالف يمين انه اذا انت شفته بده يكبسك بدن ما تنساه بحياتك. ايش عم تحكي؟ هدي الامور. ايش عم تحكي؟ ابو النار هذا اللي بحفر إيه برجلين الحصن بده بحتحلف لي مثلا، ما انا شبرت على وجهه، شبرت ديك إيه مرة ضربت شبرية خليت الدم ينزل من وشه. ايه والله هو متحلف لك على قتله ما تطلع منها الا غير على السحلية. يا ابو الشاب انا معك، انا معك لا تخاف. يا حيف على هيك رجال، يا حيف على هيك رجال. هي انا بدي اروح عليه اسلخه بدن، بدي اكسر راسه تكسير هذا ابو النار. ايه مين هاي؟ لك هادي وردة ورقة. وردة ورقة، مرحبا يا وردة ورقة. اهلا وسهلا، انا هي مرت النمس. متجوز؟ متجوز؟ ايه ولك متجوز. وما تحكي لي كمان، ما بتحكي لي؟ ما عزمتك على العرس، انا ما عندي مصاري ولك. بدي اعطيك انا بخشية هاي، بدي اعطيك يعني مصاري عشان تستر انت ومرتك. بدي اعطيك محشي وبحشي ورق، بدي اعطيك ورق ورق يبرق يبرق ومع كبه إيه؟ شامية من تحت الايد السورية. سمعت في الدجاج اللي اعطيتني اياه، الله لا يوفقك ان شاء الله. الجو السورية بتعيش طول حياتك هنيه. هي هي يا ويلي، ايش اسمك انت؟ انا اسمي ورقة ورقة، انا حلوة كثير. كتير صح يا ابو شهاب، هذا الكلب النمس مش رجال، مش رجال، دايما بيرجع لي ريحته، ريحته بديش احكي لك، ريحته خمر، خلص ما بدي احكي لك. بتشرب يا حيوان يا كلب، وبحكي ليش انت مسطل زي هيك طول النهار يا هيف. عليك رجال، تعالوا هون يا ابو شهاب، يا ابو شهاب، يا ويلي يا ابو شهاب، يا ابو النار الحقني يا ابو النار. بدك تروح لابو النار؟ انا بدي اخذك معايا ابو النار، بدي اسلقك بدن انت وياه مع بعض. يا ابو النار الحقني يا ابو النار، يا ابو النار. ايه طلع طلع مثل العارف. بسرعة بسرعة خلينا اروح لعنده. يا ويلي هذا ابو النار بدي اكسر راسه. اوه يا سلام، ايه ابو النار يا اللي بتحفر. الحقني يا ابو النار الحقني. هي يا ابو النار انت اللي بتحفر رجلين الحصن، جاي بتتحلف لي، مفكرني انا البيبي الصغير اللي في الحارة، انا هو. الحقني يا ابو النار الحقني، بده يعلم علي، اني بده يعلم علي يا ابو الشاب. ايه شو عم تحكي؟ انا هو سيد من ضرب الشبرية، انا هو ابو النار، ابو النار، ابو ال fire انا. لك يا ابو النار، هذا ابو الشاب بده يعلم علي لاني كنت بعمل سهرة مع الرجال. سهرة مع الرجال؟ بتاكل بتشرب عرق يا نمس. انا اسف، انا اسف يا ابو النار، ما انا كنت بشرب معاك يا ابو النار. حلة حلة من عندك، حلة. انا بحلها. ايه يا الله، يا انا باخدك يا ابو شهاب، يا الله بياخدك. ايش يا باطل؟ انت شكلك نسيت اللي الشبرية اللي سلختك اياها على وجهك، شكلك ناسيها. لا انا مش ناسيها، انا نسيت من ضرب الشبرية. يا بدك يا صلوح، يا بدك انا اعلم على وجهك. علم عليه، علم عليه يا ابو النار. تعال اصحاب اصحاب، تعالوا خذ لك هاي. ايه شو عم تحكي؟ خذ لك هاي، يلا علم عليه يا ابو الشباب، علم. الله، هيني قتلته، قتلته ابو النار. ما حدا سمع عليك يا حيوان يا حريمه. تعال هون، هرب هرب هرب، تعال هون. والله لا ربي، لا ربي الحارة كلياتها بوجهك. تعال لهون، تعال لهون. لك الحقوني يا اهل الحارة، يا اهل المروة الحقوني. ما في طلعة، ما في طلعة. لا. يا نمس يا حيوان يا عديم المسؤولية والدستور.